هنتكلم في الفيديو ده على النوع اللي بعد كده، واللي هو السنجل رو انجولار كونتاكت بول بيرنج، او النوع اللي بيكون الاتصال فيه زاوي، لان الكور بتكون متلامسة مع الحلقة الداخلية والخارجية بشكل زاوي، عشان كده اسمها الانجولار كونتاكت بول بيرنج. احنا اتفقنا ان كل الراديال بول بيرنج بتشيل قوة رأسية او راديال، والنوع ده سعته على تحمل الاحمال فيه اعلى من النوع اللي في الفيديو اللي فات اللي كان ديب جروب بول بيرنج، وده في حالة كمان انه ليهم نفس الدايمنشن والابعاد. ولكن لو الاكسيال فورس او القوة الجانبية زادت معايا ومن اتجاه واحد، فبستخدم النوع ده اللي هو انجولار كونتاكت بول بيرنج. النوع ده قدرته على تحمل الاحمال الجانبية اللي هي الاكسيال عالية جدا، ولكن في اتجاه واحد، وده على عكس الانواع التانية، وده بفضل التلامس الزاوي اللي بين الكور والحلقات. والنوع ده في الراديال لود او الاحمال العمودية متوسطة او جيدة. خلونا نقول ان التحميل على الحلقة الداخلية، وده اللي بيكون في اغلب التطبيقات. طيب يعني ايه الكلام ده؟ يعني مثلا العمود بيكون راكب في الحلقة الداخلية وبيكون عايز يتحرك من مكانه، والحلقة الخارجية بتكون في الهاوسنج بتاعها. وفي النقطة دي لازم نوضح حاجة مهمة جدا، وهي طريقة تركيبها. خلونا نفترض انها راكبة بنفس الوضع ده على عمود مضخة طرد مركزية، والعمود راكب عليه المروحة بتاعته، وخلونا نقول ان الحمل الجانبي او الاكسيال في الاتجاه ده، يعني العمود عايز يتحرك في الاتجاه ده، فالحمل هيتنقل للحلقة الداخلية ثم للكور ثم للحلقة الخارجية، وكده كده الحلقة الخارجية ثابتة في الهاوسنج، والبلية هتفضل في مكانها قادرة تشيل الحمل. طيب لو ركبنا البلية غلط بقى عكس الحمل، هنا أول ما نشغل المضخة هيحصل حمل جانبي في نفس الاتجاه اللي قلنا عليه، فهيجي الحمل يخبط في الحلقة الداخلية، والحلقة الداخلية مش هيكون قدامها الكور، فالحمل هياخد الحلقة الداخلية ويخلعها من مكانها خالص، والبلية تبوظ وتفرط. فعشان كده لازم ناخد بالنا، وكده نكون عارفين انها بتشيل في احمال جانبية عالية ولكن في اتجاه واحد. وطبعا النوع ده لازم العمود اللي راكب عليه يكون معمول له الاينمنت بشكل سليم، عشان مع اي مس الاينمنت هيبوظ في البلية على طول. البلية دي اشهر الشركات لما بيجوا يوصفوها كودها بيكون 4 ارقام، وبيكون بادئ برقم 7. فمثلا عندنا بلية كودها 7205. نفس الكلام اللي قلناه قبل كده في الفيديوهات اللي فاتت عن معاني الارقام دي. هو اول رقم اللي هو ال7 بيعبر عن عيلة البلية، واللي هي انجولار كونتاكت بول بيرنج، والرقم اللي بعد كده ممكن يبقى 0 او 1 او 2 وهكذا. وكل ما الرقم ده بيكبر كل ما القطر الخارجي بيكبر وسمك البلية بيكبر زي ما احنا عارفين. واخر رقمين بيعبروا عن القطر الداخلي للبلية، وبيتبع قاعدة الضرب في 5 برضو زي ما شرحنا قبل كده. فمثلا الرقم الموجود 5 هنضربه في 5 هيساوي 25 ملي، يعني القطر الداخلي للبلية او قطر العمود 25 ملي. والقاعدة دي ما بنطبقهاش الا على الارقام اللي من 4 لفوق، اما الاكواد اللي اخرها 0 او 1 او 2 او 3 ما بينطبقش عليها القاعدة دي، وبيكون اكترها ثوابت زي ما احنا شايفين. وطبعا الغطا الصاج بيكون رمزه Z، والغطا الكاوتش بيكون رمزه RS. نيجي بقى للسفكس او الملحقات اللي بتكون مكتوبة جنب الكود، ودي عبارة عن رموز بتحدد بعض المواصفات الإضافية في البلية. ممكن نلاقي مكتوب MB، واللي معناها إن البلية فيها قفص أو كيج مصنوع من النحاس، وده بيكون أقوى وبيتحمل سرعات عالية وضغوط كبيرة. وممكن نلاقي مكتوب TVB، ودي معناها إن القفص مصنوع من مادة البولياميد، ودي مادة بيكون وزنها أخف وبتقلل الضوضاء والاحتكاك، لكنها مش بنفس قوة النحاس في الأحمال العالية. أما لو لقينا رموز زي اليو A أو اليو O، دول تصميمات اسمها Universal Design، ودي ببساطة تصميمات بتسمح بتركيب البليتين جنب بعض أو مع بعض بشكل معين عشان يوفروا توازن أفضل في الأحمال المحورية أو الأكسيال لود. الفرق بينهم إن اليو A فيه خلوص محوري بسيط أو Small Axial Clearance، لكن اليو O معناه إن مفيش أي خلوص محوري Zero Clearance،
وده بيخليهم مناسبين لتطبيقات معينة بتحتاج دقة عالية. النوع ده ممكن استخدم 2 جنب بعض، سواء اكبر قدرتها على تحمل الاحمال الجانبية في اتجاه واحد برضو، وساعات بسمي الشكل ده بالتندم، او استخدم الفيس تو فيس ارينجمنت اللي هو ترتيب وش لوش عشان امنع من خلاله التحميل الجانبي من اتجاهين، او استخدم الباك تو باك ارينجمنت يعني الظهر في الظهر، وده اكتر ترتيب شائع عشان بيديني صلابة وتحميل جانبي متساوي في الاتجاهين، وده كويس جدا في التطبيقات اللي العمود فيها معرض لثيرمال اكسبانشن او تمدد حراري. ومن المبدأ ده طلع برضو بالدوبلكس انجولار كونتاكت بول بيرنج، وهي زيادة صف كمان في البلية بتاعتي. ده مش بس زيادة لسعة تحميل البلية، لأنه في الحقيقة في حلول متمثلة في أنواع تانية تقدر تحقق بيها ده، ولكن البول بيرنج بتدينا سرعات عالية جدا، وبزيادة صف كمان ده هيقلل الاحتكاك ويزود السرعة ونسبة التآكل هتقل. بالإضافة لكده إنه بيديني قدرة تحمل أعلى من السنجل رو أو الصف الفردي، وبنشوف الأنواع دي في مكن CNC، أو ممكن نشوفه في المضخات الطاردة المركزية. ومن مميزاته كمان إن النويز أو الضوضاء فيه أقل من السنجل رو أو الصف الواحد، ولكن عيبه بس إنه بيحتاج دقة وحرص في التركيب بشكل كبير. فخلي بالك، النوع اللي بصفين ده لما بيجوا يوصفوه الكود بتاعه بيبدأ ب3، ونفس الكلام بيكون 4 أرقام، ولكن العيلة بتاعت النوع ده رقمها بيبدأ ب3، ومنه نعرف على طول إن نوع البلية دي دبل رو أنجولار كونتاكت بول بيرنج. وبكده فيديو النهاردة خلص، ولو وصلت لهنا ما تنساش تعمل لايك واشتراك في قناة اليوتيوب عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.